الا كان كيعجبك المحتوى تشجيع لنا، ما تنساش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس الا بغيتي يوصلك شي جديد درناه. اذا اخر مره وصلنا لابارتي جو بونس دي، عليه وصلنا لابارتي دي اللي فيها اوبيراسيون. اذا لابارتي دي اشني فيها اوبيراسيون سور لي ليميت انفيني. اذا غنديروا العمليات، نحاولوا نخدموا العمليات اللي غنديروا الزائد والفوا والقسمه على لي ليميت. اذا اول نقطه غنبداو بها هي ليميت دي اونسومبل دو دو فونكسيون. تما عطاونا الفا اي بيتا غنخدموا بها افيك تما الفا اي بيتا سون دي ريال. اذا تبعوا معايا. اذا في الخلل الاول شنو عطاونا لا ليميت كون اكس طون فير ا تاع اف لي اكس كتساوي واحد الالفا، وعطاونا لا ليميت كون اكس طون فير ا تاع جي دو اكس كتساوي بيتا. في الحقيقه هاد الحاله هادي داخله في لي ليميت فيني، ولكن ماشي مشكل نجمعوها في الجدول، ما كاين مشكل نضبطوها هنا. اذا قالوا لنا بان لا ليميت كون اكس طون فير ا تاع اف لي اكس بلس جي لي اكس. اذا هنا بغيتي تحسب لا ليميت تاع لا سوم تاع لا ليميت تاع اف لي اكس زائد لا ليميت تاع جي لي اكس. اشنو غنديروا؟ بحال غنفرقوا لا ليميت. دوك غنديروا لا ليميت تاع هذه زائد لا ليميت تاع هذه. اشنو لا ليميت تاع اف لي اكس؟ هي الفا. اذا غنديروا لا ليميت تاع اف لي اكس اللي هي الفا زائد لا ليميت تاع جي لي اكس اللي هي بيتا. ولكن فوقاش هادشي الا كانوا لي ليميت فيني، الا كانوا ابارتينا ار افيك هنا الفا و بيتا راه سون دي ريال بجوج. مزيان. ندوزو النقطه الثانيه. النقطه الثانيه عطاونا لا ليميت كون اكس طون فير ا تاع اف لي اكس، عطاونا هي الفا عدد، وعطاونا لا ليميت ملي يكون اكس طون فير ا تاع جي دو اكس، عطاونا تما قالوا لنا هي بلس لانفيني. كندير معكم في لاكاز الثانيه. اذا الور قالوا لنا بان لا ليميت كون اكس طون فير ا تاع اف لي اكس، ديما كنحاولوا نقلبوا على ليميت تاع لا سوم في هذا الجدول هذا. تبعوا معايا. هادشي اللي غندير اللي بالاحمر اتعقلوا عليه. اذا نعقلوا لانفيني بلس عدد. هادي الاستاذ ما يشوفهاش في ورقه، هادي ما تكتبهاش في ورقه، ديرها في دماغك. هادي ديرها في دماغك. لانفيني هنا من بعد غنشوفوا واش بلس لانفيني ولا واخا نديرو هنا بلس لانفيني. نديرو الحاله تاع بلس لانفيني. بلس لانفيني زائد عدد، احفظها ديما هي بلس لانفيني. انا عدد كبير بزاف وزدنا عدد غيبقى ديما عدد. راه هنا ملي قلت زائد عدد الا كان موجب راه باينه غتبقى بلس لانفيني. عدد كبير بزاف وزدناه غيزيد يكبر، ولكن تصوروا مع هذا العدد يكون نيجاتيف. اذا بلس لانفيني ملي غيكون نيجاتيف زائد مع الموا غتولي ناقص، معنى اخر بحال غتجي بلس لانفيني ناقص عدد. بلس لانفيني ملي كنقصوا منه شي عدد موجب، معنى اخر بلس لانفيني وكنقصوا منه ما كيتاثرش، كيبقى ديما هو بلس لانفيني. اذا عقلوا على هذه بلس لانفيني بلس عدد كيف ما بغى يكون موجب ولا سالب ديما هي بلس لانفيني. صافي. بلس لانفيني زائد عدد يكون موجب ولا سالب ديما هي شحال؟ هي بلس لانفيني. هذه ما تكتبوهاش في ورقه، ما تكتبوهاش، ديروها في دماغكم. اذا عندنا الليميت تاع اف لي اكس هي عدد، والليميت تاع جي لي اكس هي بلس لانفيني. ما نكتبش هنا الفا زائد بلس لانفيني. من الاحسن نكتب هذه القاعده هذه ديرها في دماغك وطبقها. دونك عدد الليميت تاع اف لي اكس هي عدد، والليميت تاع جي لي اكس هي بلس لانفيني. غتعطينا عدد زائد بلس لانفيني. عدد زائد بلس لانفيني ديما هي بلس لانفيني. دابا غندوزو لاكاز الثالثه. لا ليميت كون اكس طون فير ا تاع اف لي اكس عطاونا شحال تما؟ عطاونا هي الفا، مي هادي عطاونا في هاد الحاله موال انفيني. الليميت تاع جي لي اكس كون اكس طون فير ا هي موال انفيني. اذا هنا الور لا ليميت كون اكس طون فير ا تاع اف لي اكس بلس جي لي اكس كتساوي.
غنعطيكم واحد القاعده ما تكتبوهاش للاستاذ تاعكم في القسم، ما تكتبوهاش في ورقه، هذه ديرها في دماغك، حفظها في دماغك صافي. موال لانفيني زائد عدد تساوي موال لانفيني. ملي غنزيدو عدد ولا عدد موجب ولا سالب ديما غادي يبقى هو موال لانفيني. عدد صغير بزاف وزدتي عدد سواء كان موجب ولا سواء كان سالب، هذا الموال لانفيني ما غاديش تاثر، علاش؟ لان صغير بزاف. زيدوا العدد اللي عجبك غادي يبقى ديما هو موال لانفيني. بحال مشيت دابا هزيت هنا، بحال هزيت ناقص مليار وناقص مليار المهم وزدتها في المثل 1000، ما هذيك مليار بحال ما غاديش تاثر. هنا ملي كنقول موال لانفيني راه ماشي مليار، راه ما يمكنش تخيلوا. اذا ديروا في دماغكم موال لانفيني بلوس عدد. ملي كنقول هنا عدد يقدر يكون موجب يقدر يكون سالب، ما كتاثرش هاد الموال لانفيني، ديما كتبقى هي موال لانفيني. دونك اش غتعطينا هادي؟ عندنا ليميت تاع اف لي اكس هي عدد، وعندنا ليميت تاع جي لي اكس هي موال لانفيني، وغنديروا لهم لاصوم غتبقى هي موال لانفيني. هاد جوج اللعيبات هادو عقلوا عليهم وما تكتبوهمش في ورقه. من اخر عندك ما تكتبهاش في هذه الورقه، ديرها غير في دماغك واستعملها. ردوا البال هنا راه ما درتش هنا الفا زائد ناقص ما كتبتش هنايا الفا زائد ناقص موال لانفيني، ما كتبتش هذه ما تكتبش هذا. داكشي علاش قلت لكم ما تكتبوش هذه في الورقه. هذه راه طبقتها ولكن راه ما كتبتهاش مزيان، كتبتها انا غير باش تعقلوا عليها نتوما. مزيان دابا غندوزو لاكاز الثالثه. لاكاز الثالثه شنو عطاونا لا ليميت كون اكس تنفير ا تاع اف لي اكس هي بلوس لانفيني، ولا ليميت كون اكس تنفير ا تاع جي دو اكس عطاونا هي بلوس لانفيني. الوغ لا ليميت كون اكس تنفير ا تاع لا سوم تاع اف لي اكس بلوس جي دو اكس تيكال شنو؟ هنا عقلوا لهادي بلوس لانفيني بلوس لانفيني هي بلوس لانفيني. عدد كبير بزاف وزدتو عدد كبير بزاف غادي يزيد يكبر، من اخر يولي يبقى بلوس لانفيني. دابا غنديروا الحاله تاع لي ليميت يكونوا كيساويو موال لانفيني. موال لانفيني بلوس موال لانفيني اللي هي موال لانفيني غادي تبقى هي موال لانفيني. اذا نعقلوا على هاد الجهه هادي عاوتاني بلوس لانفيني هي بلوس لانفيني، موال لانفيني هي موال لانفيني. وهادو ما يتكتبوش، هادو ديروهم في دماغكم. دابا غندوزو لهاد الحالات. الحاله الاخرى تماه هذاك اللي درنا داك المغير. دونك لا ليميت تاع اللي يكون اكس يقرب ل تاع اف لي اكس درناها هي بلوس لانفيني، ولا ليميت كون اكس تنفير تاع جي دو اكس حطيناها هي موال لانفيني. اذا قالوا لنا الوغ لا ليميت كون اكس تنفير تاع اف دو اكس بلوس جي دو اكس تساوي ركبوا معاه. عطاونا بلوس لانفيني موال لانفيني. هادي ما كنعرفوهاش شحال كتساوي، كنديرو فورم انديتيرميني، شكل غير محدد، فورم انديتيرميني. دونك هاد ليميت هادي ما نقدروش نعرفو شحال كتساوي، من بعد غنشوفو كيفاش غنحيدو ديك لا فورم انديتيرميني. اذا عقلوا في هاد الجوله هذا شنو خصكم تعقلوا. بلوس لانفيني بلوس عدد ديما هي بلوس انفيني، موال لانفيني بلوس عدد ديما هي موال لانفيني، بلوس انفيني هي بلوس انفيني، موال لانفيني هي موال لانفيني، بلوس لانفيني موال لانفيني، ولا موال لانفيني نقلبوهم موال لانفيني بلوس لانفيني حتى هي كتبقى فورم انديتيرميني. ملي كنبغيو نحسبوا لا ليميت وكنلقاو هاد لا فورم هادي ماشي كنقولوا لا ليميت نيكزيست با ونحبسوا، لا من بعد غنشوفوا لي تكنيك كيفاش نحيدوا ديك لا فورم انديتيرميني. غنقدروا نحسبوا لا ليميت غير ماشي ديريكت، خصنا لي تكنيك كيفاش نحيدوا ديك لا فورم انديتيرميني، ماشي كنلقاو لا فورم انديتيرميني نحطو ونزغيو لا.
مزيان. دابا غندوزو للنقطه الثانيه هي ليميت دان برودوي دو فونكسيون. دابا غندوزو لا ليميت دان برودوي. عطاونا الحاله الاولانيه لا كاز الاولانيه ليميت كون اكس تنفير ا تاع اف لي اكس كتساوي الفا، ولا ليميت كون اكس تنفير ا تاع جي دو اكس كتساوي بيتا. الوغ قالوا لنا بان لا ليميت تاع البرودوي تاع اف دو اكس فوا جي دو اكس اشنو كتساوي؟ اذا لا ليميت تاع اف لي اكس هي الفا ولا ليميت تاع جي لي اكس هي بيتا. دونك لا ليميت تاع البرودوي هي البرودوي تاع لي ليميت. دوك غنديرو هي الفا فوا بيتا اللي هي الفا بيتا. غندوزو للكاس الثانيه لا ليميت. دابا نداوي معكم في الكاس الثانيه تاع الفا ستريكتومون بوزيتيف والليميت تاع جي لي اكس تكون كتساوي بلس انفيني. تاع اف لي اكس تكون كتساوي الفا مي الفا ستريكتومون بوزيتيف، والليميت كون اكس تنفير ا تاع جي دو اكس كتساوي في الحاله عطاونا بلس انفيني. دونك الوغ لا ليميت كون اكس تنفير ا تاع البرودوي بغينا نشوفوها شحال كتساوي. تبعوا معايا هنا هاد القاعده اللي غناخذ بالاحمر ما تكتبهاش ما يشوفهاش الاستاذ في الورقه في الفارض ولا في شي تمرين ولا ديرها غير في دماغك بقى طبقها ولكن ما تكتبهاش. اشنا هي لانفيني ردوا لنا ما درت لا بلس لا موان مزيان. لانفيني فوا عدد، غير هنا هاد العدد خص يكون كيخالف صفر. ملي كنقول عدد كنقصد به غير عدد حقيقي. هذه ديما كتساوي لانفيني مزيان. لانفيني في عدد هي لانفيني صافي. وعاد بقى لك تحدد الاشاره. الا كانت هنا بلس والا كان داك العدد بوزيتيف غتبقى بلس، كانت الموا مع الموا غتبقى بلس، كانت الوحده هنا بلس وهنا موا ولا هنا موا وهنا بلس غتبقى الموا. الله تبعوا معايا نرجعوا نطبقوا هنا هاد القاعده هذه ما تكتبوهاش نتوما. هاد القاعده تاع هنا كتبتها غير باش تعقلوا عليها، غير باش نشرح لكم. لانفيني ملي كنقول لانفيني كنقصد بها بلس لانفيني ولا موا لانفيني. فوا عدد ديما كتساوي لانفيني. عاد بقى لنا نحددوا الاشاره تاع الجود راه سهله. الا كانت هنا بلس مع البلس دابا راك لكم هنا عدد ردوا البال داك العدد خصو يكون كيخالف صفر. الا كان كيساوي صفر من بعد نشوفوا واش غنقولوا. يلاه اش غنقولوا هنا؟ عندنا الليميت تاع اف لي اكس كتساوي عدد وعندنا الليميت تاع جي اكس كتساوي لانفيني. اذا عندنا لانفيني فوا عدد. هذا عدد راه قلنا لكم قبيله الفا ابارتينا ار. هنا عطاونا الفا عدد وعطاونا لانفيني. دونك البرودوي اش يعطينا لانفيني حسب هذه القاعده هذه. ماشي قاعده المهم هذه عقلوا ليها. دابا بقات لنا الاشاره هذه خصنا نشوفوا. راه ملي كنقول لانفيني خصني نشوف واش بلس انفيني ولا مو لانفيني. عندي هنا الفا ستريكتومون بوزيتيف وعندي بلس مع البلس غتعطينا بلس مزيان. دابا غندوز لاكاز الثالثه تاع اف لي اكس كتساوي الفا مي الفا في هذه الحاله ستريكتومون نيجاتيف، والليميت كون اكس تنفير ا تاع جي دو اكس كتساوي بلس لانفيني. الور لا ليميت تاع البرودوي عندنا عدد في لانفيني غتعطينا هي لانفيني. ومن بعد نشوفوا الاشاره كي دايره الاشاره تاع الفا ستريكتومون نيجاتيف. دونك سالب مع البلس غتعطينا لو موان. مزيان. دابا غندوزو لاكاز الرابعه ليميت كون اكس تنفير ا تاع اف لي اكس وليميت كون اكس تنفير ا تاع جي دو اكس تساوي الور لا ليميت كون اكس تنفير ا تاع اف لي اكس فوا جي دو اكس تساوي. شنو عطاونا في الرابعه؟ عطاونا الفا ستريكتومون بوزيتيف وعطاونا في الجي لي اكس مو لانفيني. اذا قلنا عدد كيخالف صفر راه قلنا ستريكتومون دوك راه كيخالف صفر. عدد كيخالف صفر في لانفيني هي لانفيني. وبقاتنا الاشاره هنا ستريكتومون بوزيتيف وهنا نيجاتيف. البلس مع الموا غتعطينا الموا. دونك الليميت تاع الجداء في هذه الحاله غتكون كتساوي موا لانفيني. الحاله الاخرى شنو عطاونا؟ في لاكاز الخامسه عطاونا الليميت تاع اف لي اكس كتساوي الفا ستريكتومون نيجاتيف.
الفا ستريكتومون نيجاتيف، وعطاونا الليميت تاع جي اكس كتساوي موال لانفيني. اذا الليميت تاع البرودوي اش غتعطينا؟ الليميت تاع البرودوي اش غتعطينا؟ عدد كيخالف صفر فوا لانفيني، غتعطينا لانفيني. وتبقى لنا هنا ستريكتومون نيجاتيف، دونك نيجاتيف مع هاد الموا غتعطينا بلس لانفيني، دونك ليميت هي بلس لانفيني. هذا اللي معكم في لاكاز الخامسه. دابا غندوزو لاكاز السادسه. من اخر غندوزو لهاد الحاله هادي. ليميت كون اكس طونفير ا تاع اف لي اكس كتساوي بلس لانفيني، والليميت كون اكس طونفير ا تاع جي ل اكس كتساوي شحال عطاونا تما؟ عطاونا حتى هي بلس لانفيني. اذا الور لا ليميت تاع البرودوي تاع اف لي اكس فوا جي ل اكس شحال كتساوي؟ عندي عاوتاني واحد القاعده عقلوا عليها وما تكتبوهاش، ما تكتبوهاش في اسمها، بقاو غير طبقوها بحال دابا هنايا. راه طبقت هذه ولكن ما كتبتهاش. اذا غنجيو لهنا غتعقلوا على هذه القاعده هذه. لانفيني فوا لانفيني ديما كيعطينا لانفيني. صافي ديروا بين معقوفتين. زعما هاد الكتابه راه رياضيا راه ما صحيحاش، غير حنا درناها غير باش ديروها في دماغكم. لانفيني فوا لانفيني ديما كيعطينا لانفيني. بقات لنا غير الاشاره. كان في المثال هنا بلس لانفيني مع بلس لانفيني غتعطينا بلس لانفيني. نفترضوا كان في المثال هنا موا هنا البلس غتعطينا هنا الموا. دونك عطاتنا الليميت تاع اف لي اكس هي بلس لانفيني، والليميت تاع جي اكس هي بلس لانفيني. بلس لانفيني في بلس لانفيني هي بلس لانفيني. اللي ديروا في دماغكم هو لانفيني في لانفيني هو كيبقى لانفيني، وعاد بقى لنا الاشارات باش نحدوها راه ساهله. دابا غنمشيو للحاله الاخرى. الا كانت الليميت نديرها غير هنا، الا كانت الليميت تاع جي اكس كتساوي مو لانفيني، والليميت تاع اف اكس كتساوي مو لانفيني، والليميت تاع جي اكس كتساوي مو لانفيني، في نظركم الليميت تاع البرودوي غتبقى هي هنا لانفيني في لانفيني هي لانفيني، والموا مع الموا غادي ترجع بلس. دابا الحاله ما قبل الاخرى، الحاله ما قبل الاخرى هي الليميت تاع اف اكس كون كتساوي مو لانفيني، والليميت تاع جي اكس كون كتساوي بلس لانفيني. دونك الليميت تاع البرودوي شحال عطاتينا؟ الور هنا الليميت تاع البرودوي شحال عطاتينا؟ عطاتينا لانفيني. قلنا غنديرو هنا لو برودوي، دونك لانفيني في لانفيني هي لانفيني، وبقات لنا الاشاره الموا مع البلس عطاتينا الموا. دونك راه هي الليميت تاع البرودوي كتساوي مو لانفيني. اذا شوفوا هذه الحاله الاخرى، لا ليميت كون اكس طونفير ا تاع اف لي اكس تكون كتساوي بلوز او موان لانفيني، بلوس ولا موان لانفيني، ولا ليميت كون اكس طونفير ا تاع جي دو اكس تكون كتساوي زيرو. الوغ لا ليميت كون اكس طونفير ا تاع لو برودوي اف لي اكس فوا جي لو اكس كتساوي. اذا شنو غنديرو؟ لانفيني قلت لكم قبيله لانفيني في عدد كتساوي ديما لانفيني، ولكن داك العدد خصو يكون كيخالف صفر. دابا لانفيني في صفر هذه فورم انديتيرمين، ما نقدروش نحكمو ديريكتومون. دونك الا بقيتي دونك هذه فورم انديتيرمين ما عرفناش شحال. اذا بقيتي كتحس في شي ليميت ولقيتي هاد لا فورم هادي، ماشي تحبس تقول راه لا ليميت نيكزيست با، ولا تقول صافي تحت السيلول، لا. غالبا من بعد غنشوفوا كيفاش لي تكنيك كيفاش نراوغو هاد لا فورم انديتيرميني، بحال كنحيدوا لا فورم انديتيرميني. كاين عندنا لي تكنيك غنديروهم من بعد ان شاء الله. دابا غندوزو للفقره تاع ليميت دان كوسيون. اذا عندنا ليميت دان كوسيون دو فونكسيون عطاونا توجور الفا و بيتا ابارتينا ار. دونك غندوزو نخدمو هاد الحاله هادي سي شنو مزيان. دونك نبداو بهاد الحاله هادي. الا كانت ليميت كون اكس طونفير ا، هاد القواعد اللي درت قبيله بالاحمر خصكم تعقلوا عليهم. تكون كتساوي الفا، والليميت كون اكس طونفير ا تاع جي دو اكس تكون كتساوي بيتا. هنا عطاونا بيتا ديفيرون دو زيرو، قالوا لنا الور لا ليميت تاع لو كوسيون تاع اف دو اكس على جي دو اكس كتساوي. اذا غنمشي عندنا هنا لا ليميت تاع كوسيون، دونك كتساوي الكوسيون تاع لي ليميت. دونك غدير هي ليميت تاع اف اكس على ليميت تاع جي اكس. ليميت تاع اف اكس هي الفا، والليميت تاع جي اكس هي بيتا. غير دابا خص تكون هنا بيتا ديفيرون دو زيرو باش ما تخرجنا في الرياضيات. المقام الدينوميناتور ديما خص يكون ديفيرون دو زيرو. دونك هنا داكشي علاش درنا هاد الشرح هذا، خص بيتا تكون كتخالف دو زيرو. عطاونا الكاز الثانيه ليميت كون اكس طونفير ا تاع اف دو اكس كتساوي انسي عطانا الفا ان ريال،
او لا ليميت كون اكس تنفير ا تاع جي دو اكس كتساوي بلوس لانفيني ولا موان لانفيني؟ بلوس او موان لانفيني. مزيان. الوغ لا ليميت كون اكس تنفير ا تاع اف دو اكس على جي دو اكس. نعطيكم عاوتاني واحد القاعده هنا يديروها في دماغكم، ولكن ما تشوفها ما تكتبوهاش للبروف في الورقه. اشنا هي؟ غنديرها بين معقوفتين، هي واحد على لانفيني كتساوي صفر. هادي ديروها في دماغكم وما تكتبوهاش في الورقه. واحد على لانفيني كتساوي صفر. اش كنقصدوا بهادي؟ هادي ليكريتور ماتيماتيك تاعها. ندير الشرحات ندير ليكريتور. اشنو كنقصدوا بهادي؟ الا كانت شي حاجه كتقرب البلوس ولا موان لانفيني، المقلوب تاعها فين كيقرب لزيرو. هادي ها المعنى تاعها. تقدر تكتب هادي تقدر تكتبها في الورقه، هادي لا صافي، حيت هنا درت تساوي، هو ماشي تساوي غير كيقرب. انا اش كنقصد بهادي؟ الا كان المقام كيقرب البلوس لانفيني ولا موان لانفيني، هادشي كامل ماشي كيساوي، لا كيقرب للصفر. داكشي علاش هادي كنقول لكم ما تكتبوهاش في الورقه، راه ما هادي ما عندها حتى معنى. هادي اش كنقصدوا بها؟ بهادي؟ الا كان المقام داكشي اللي كاين في المقام الا كان كيقرب ماشي كيساوي، رد البال هنا راه بحال درت المقام كيساوي بلوس لانفيني ولا موان، لا في الحقيقه لا. داكشي علاش كنقول لكم الكتابه ما تكتبوهاش في الورقه، راه ما عندها حتى معنى في الرياضيات. اش كنقصدوا بهادي؟ الا كان هادشي اللي في المقام كيقرب البلوس لانفيني ولا موان لانفيني، المقلوب تاعو ماشي كيساوي، راه كيقرب لصفر. يلا نجيو دابا نرتبوها. عندنا المقام كيقرب البلوس لانفيني ولا موان لانفيني، دونك واحد على جي دي اكس فين يقرب؟ واخا نمشيو نعوضو، غتعطينا الفا. هادشي عاوتاني ما تكتبوش، هادشي ديرو غير في دماغك. غتعطينا الفا على بلوس او موان لانفيني، غتعطينا هي الفا مضروبه في واحد على بلوس او موان لانفيني. دونك واحد على بلوس او موان لانفيني هي شحال؟ هي صفر، والفا في صفر هي صفر، دونك غتعطينا الليميت هي صفر. هادشي اللي درت هنا ما يتكتبش في الورقه، راه ما عنده حتى معنى في الرياضيات. هادشي هادي غير رموز تبسيطيه باش تفهموا هادي. معنى اخر هنا شنو بغينا نوصل لكم هنا؟ غتحفظوا هذا عدد على لانفيني بلوس او موان لانفيني شحال كتساوي؟ صفر. وهذه راه هاد الكتابه اللي ما عندها حتى معنى في الرياضيات. المعنى تاعها اللي كنقصدوا به هو الا كان المقام كيقرب البلوس لانفيني ولا موان لانفيني، عدد على داك الشيء على داك البلوس لانفيني ولا موان لانفيني راه كيقرب لصفر، دونك لا ليميت كتساوي صفر. دوز معكم لاكاز الثانيه. كتساوي بلوس لانفيني كتساوي بيتا ستريكتومون بوزيتيف، اولا نقدر نجمعهم في حاله واحده صفر بلوس. ماشي. إذن alors la limite quand x tend vers a تاع f de x على g de x تساوي. دابا عندنا الليميت تاع الوسط هي بلوس انفيني، والليميت تاع المقام بجوجهم كيساوي نفس الحاجه في الحالات بجوج. نبداو بالحاله الاولانيه تاع هادشي اللي غنكتب هنا ما يتكتبش في الورقه، داكشي علاش كنكتبو بالاحمر، ما يتكتبش غير في دماغك. اذا عطاتنا بلوس انفيني، الليميت تاع البسط هي بلوس انفيني، والليميت تاع المقام هي عدد. ندير هنا عدد مي خصو يكون كيخالف صفر. شحال كتساوي هادي؟ كتساوي واخا القاعده اللي ديروا في دماغكم شنو هي لانفيني على عدد يخالف صفر ديما هي لانفيني. صافي. وعاد من بعد بحال الجداء، بحال هذاك اللي درنا في الجداء، من بعد غنشوفوا الاشارات. الا كانت هنا البلوس مع البلوس غتبقى البلوس، الموان مع الموان غتبقى البلوس، والموان مثلا الموان لانفيني على عدد بوزيتيف غتبقى موان لانفيني. نديرو في دماغكم لانفيني على عدد، هاد الكتابه
راه ما صحيحاش، ديروها غير في دماغكم. لانفيني على عدد هي لانفيني، وعاد من بعد بقينا نشوفوا الاشارات بحال الجداء. اذا تبعوا معايا، الا كانت هذه كتساوي بلس لانفيني وهنا كتساوي عدد موجب قطعا، اذا بلس لانفيني على عدد موجب، واخا لانفيني على عدد قلنا هي لانفيني، وعاد من بعد نشوفوا الاشارات. بلس لانفيني مع البلس غتعطينا البلس. دابا غنمشيو للحاله الا كانت بلس لانفيني مع صفر بلس، علاش غتكون كتساوي بلس لانفيني؟ مزيان. هاد الكتابه عاوتاني هادشي كامل اللي كنكتب بالاحمر ديروه غير في دماغكم. نعم هذا اش كتقول لنا؟ كتقول لنا بان 1 على 0 بلس كتساوي بلس لانفيني. حنا الا قلتو من السبعه وحنا كنقولوا لكم ما عمركم ما ديروا صفر في المقام، ودابا كتبت صفر في المقام. داكشي علاش كنقول لكم هذه الكتابه راه ما صحيحاش، كتابه خاطئه، هذه كتابه خاطئه. هذه كنحطوها غير باش نبسطوا لكم باش تعقلوا. اش كنقصدوا بهذه؟ هذه بالضبط اش كنقصدوا بها؟ كنقصدوا بها هنا المقام بحال قبيله هنايا قلت لكم المقام ماشي كيساوي صفر، راه غير ماشي هنا ماشي كيساوي بلس انفين ولا منفين، لا غير كيقرب. نفس عاوتاني هنا اش كنقصدوا بهذه الكتابه هذه؟ كنقصدوا بها الا كان اكس كيقرب لصفر بلس راه المقلوب تاعو كيقرب لشنو؟ بلس انفين. هذا اش كنقصدوا بها؟ ردوا البال، راه ماشي كيساوي، راه ما كاينش شي عدد كيساوي مولا انفين. ملي كنقول هنايا غير كيقرب لصفر وهو سالب، والمقلوب تاعو ماشي كيساوي مولا انفين، لا غير كيقرب لمولا انفين. اذا هذه عاوتاني كنقصدوا بها الا كان اكس كيقرب، الا كانت شي حاجه كتقرب لصفر وهي سالبه، دونك المقلوب تاعها فين كيقرب؟ مولا انفين. مزيان، نرجعوا دابا لهنا، نرجعوا وندير في دماغي بحال غنطبق هذه. اذا غتعطينا نمشي نعوض دونك الليميت تاع البسط هي شحال؟ هي بلس انفين. والليميت تاع المقام دابا الحاله تاع هذه سالينا مع طبقنا هذه، دابا غنمشي لهذه الحاله هذه بلس انفيني مع صفر بلس، غتعطينا صفر بلس تساوي بلس انفيني في 1 على صفر بلس. 1 على صفر بلس شحال كتساوي؟ هي بلس انفيني، دونك غتعطينا بلس انفيني مضروبه في بلس انفيني. وقلنا لكم قبيله لانفيني في لانفيني هو لانفيني، ومن بعد نشوفوا الاشارات البلس مع البلس عطينا بلس. داكشي علاش في الحاله بجوج غيكون كيساوي بلس انفيني. دابا غنمشيو للحاله الرابعه. الحاله الرابعه اش كتقول لنا؟ الليميت تاع هذه كتساوي الليميت تاع اف ليكس تساوي مولا انفيني، والليميت تاع سميتو كتساوي بيتا بلس او لا صفر بلس. اذا لا ليميت تاع البرودوي شحال غتكون كتساوي؟ لا ليميت تاع الكوسيون تاع اف لي اكس على جي لي اكس، دونك لا ليميت كون اكس طونفير ا تاع اف لي اكس لا جي لي اكس شحال غتكون كتساوي؟ يلاه تبعوا معايا. الليميت تاع اف لي شحال كتساوي؟ مولا انفيني، دونك غندير هي مولا انفيني. هادشي اللي بالاحمر غلط غير في دماغك. الليميت تاع مولا انفيني على عدد كيخالف صفر، واخا مولا انفيني على عدد قلنا نمشيو نديروا هذه الحاله تاع مولا انفيني، عاد نمشيو نديروا المولا انفيني مع صفر، ندير المولا انفيني مع البيتا وندير المولا انفيني بجوج يعطونا نفس النتيجه، علاش نجمعهم في حاله واحده. اذا لانفيني على عدد قلنا فين هي هنا لانفيني على عدد ديما كتعطينا لانفيني، دونك الليميت غتكون كتساوي لانفيني. مزيان، عدد سالب مع عدد موجب دونك كتعطينا مولا انفيني. دابا غنمشيو نشوفوا واش كتساوي مولا انفيني، في الحاله تاع مولا انفيني على صفر بلس. راه تبعوا معايا هاد صفر بلس فين كاينه راه الليميت تاع المقام، اذا غتعطينا 1 على صفر بلس. 1 على صفر بلس هي بلس انفيني، وبلس انفيني في هاد مولا انفيني غتعطينا مولا انفيني. دابا غندوزو لهاد لاكاز هادي. الا كانت الليميت كون اكس طونفير ا تاع اف لي اكس، كنظن بانكم فهمتوا دابا. الليميت كون اكس طونفير ا تاع اف لي اكس كتساوي بلس لانفيني، والليميت كون اكس طونفير فير ا تاع جي لي اكس كتساوي شحال عطاونا تما؟ بيتا ستريكتومون نيجاتيف ولا صفر موان. دابا السؤال هو كنقلبوا على عندنا لا ليميت تاع كل واحد بوحدو، الا بغينا واش ممكن نعرفوا لا ليميت تاع الكوسيون تاعهم تاع اف لي اكس على
جي لي اكس. تبعوا معايا هذيك القواعد اللي قلت لكم، هادشي اللي كنديروا بالحمر غير في دماغكم. دوك عطاتنا بلوس لانفيني، ندير الحاله الاولى تاع عدد يخالف صفر. بلوس لانفيني على عدد قلنا قبيله هي لانفيني، وبقينا نشوفوا الاشاره. البلوس هنا راه ستريكتومون بوزيتيف، هنا هاد البيطه هادي ستريكتومون دي نيجاتيف. البلوس مع الموا غتعطينا هي الموا. دابا غنديروا الحاله تاع البلوس انفيني على صفر موا. دوك هنا ملي غنعوض بحال غتعطيني هادشي، بحال غتعطيني بلوس لانفيني على صفر موا اللي كتساوي بلوس لانفيني مضروبه في 1 على صفر موا. 1 على صفر موا شحال قلنا هي موا لانفيني، 1 على صفر موا قلنا هي موا لانفيني، و1 على صفر بلوس هي بلوس لانفيني. ومع هاد البلوس لانفيني هادي عطاتينا بلوس لانفيني مضروبه في موا لانفيني. قلنا لانفيني في لانفيني هي لانفيني، والبلوس مع الموا هي الموا. دونك في جميع الحالات، في الحالات بجوج غتعطينا موا لانفيني. دابا غندوزو لاكاز ما قبل الاخرى تاع اف لي اكس كتساوي موا لانفيني، والليميت كون اكس طونفير ا تاع جي دو اكس كتساوي بيتا ستريكتومون نيجاتيف، او الحاله الاخرى تاع تكون كتساوي صفر موا. الوغ دابا حنا بغينا نحددو الليميت تاع الكوسيون تاع اف لي اكس على جي لي اكس. هذا شنو قالوا لينا؟ بغيتي تحدد الليميت تاع شي حاجه على شي حاجه اخرى، علما انك انت حاسب الليميت تاع البسط وحاسب الليميت تاع المقام. اذا شنو عطاتنا هذا؟ الليميت تاع البسط هي لانفيني، والليميت تاع المقام هي نبداو بهذه الحاله هذه تاع عدد، نبداو بالحاله تاع عدد. لانفيني على عدد هي لانفيني. هنا موا، وهنا راه ستريكتومون نيجاتيف، معنى اخر كاين الموا، مع المنوا تولي بلوس. نمشي للحاله الاخرى نشوف واش غتعطينا. هنا قالوا لنا راه بجوجهم يعطونا، جمعوهم في حاله واحده، دونك راه بجوجهم يعطونا بلوس لانفيني. عطاتنا موا لانفيني على صفر موا. هادشي اللي كنكتب بالحمر، واخا ندير هنا بلوس لانفيني حيت ما نكتبهاش بالحمر، وهنا موا لانفيني. هادشي اللي كنكتب هنا بالحمر يكون غير في دماغك ولا في الوثائق، ما تكتبوش في ورقه تاع التحرير. دوك اش كتساوي هادشي؟ شوف هادشي اللي كنقول كتساوي، راه في الرياضيات قلنا المقام خصو يكون كيخالف صفر. انا كتبت هنا صفر المقام، دونك شي حاجه ماشي هي هذاك الشيء. علاش كنقول لكم هاد الكتابه راه غلطه، غير كنبسطوا بها. اش كنقصد بهاد الصفه؟ هي زعما المقام راه كيقرب لصفر وهو سالب، كيقرب ماشي كيساوي، ما عمره ما يساوي. الليميت راه قلنا لكم الحصه الاولى، الليميت كون اكس طونفير ا تاع اف لي اكس كتساوي في المثال بيتا. اش كنقصدوا بهذه؟ ملي اكس كيقرب لا، اف لي اكس راه كيقرب لبيتا، ماشي كيساوي بيتا، غير كيقرب لبيتا. نفس الشيء عاوتاني المقام راه عمره ما يساوي صفر، غير كيقرب لصفر. هاد الكتابه هذه عندكم تكتبوها في الورقه. المهم دوك عطينا موا لانفيني مضروبه في 1 على صفر موا. 1 على صفر موا هي موا لانفيني، وهنا موا لانفيني، وهنا كاين الجداء بيناتهم. لانفيني في لانفيني هي لانفيني، والموا مع الموا هي البلوس. عطاتنا بلوس لانفيني. يلاه تبعوا معايا. بالنسبه للخانه الاخرانيه غادي نطيحوا في هذا المشكل، غنلقاو لانفيني على لانفيني. هذا فورم انديتيرمين. الا حسبتي الليميت تاع البسط ولقيتي لانفيني، وحسبتي الليميت تاع المقام ولقيتي لانفيني، هنايا ماشي غتحبس، غنقولوا بان فورم انديتيرميني. ومن بعد غنشوفوا لي تكنيك كيفاش نحيدوا داك الفورم لا فورم انديتيرميني. دابا غادي ندوزو لا بارتي او اللي فيها ليميت اي اوردر. اذا لا بروبريتي اش كتقول لنا؟ soit f et g et h des fonctions numériques définies sur un intervalle i et alpha appartiennent à R. عطاونا ديك f و g و h دي فونكسيون نيميريك، دا هو العدديه، وعطاونا معرفه على واحد الانترفال اي، وعطاونا داك الالفا ابارتين ا ار. نبداو بلا بروبريتي الاولانيه. قالوا لنا سي الا كانت جي لي اكس صغر من اف لي اكس، مزيان. هادشي نفترضوا بان هاد العلاقه صحيحه. او فوازيناج دو اكس، او فوازيناج دو اكس 0 حدا اكس 0، دونك او فوازيناج دو اكس 0. زعما هاد العلاقه هادي ولا هاد اللي نيغاليتي هادي صحيحه كيف ما بغا يكون اكس حدا اكس 0، مزيان.
اي ليميت. اذا عطاونا جوج شروط، ها الشرط الاولاني الشرط الثاني. عطاونا ليميت ملي يكون اكس كيقرب لاكس صفر تاع جي دو اكس كتساوي بلس لانفيني. اذا الا كان هاد جوج شروط الوغ اش كتقول لنا لا بروبريتي الاولانيه؟ على تبعوا معايا. نفترضوا بان هذا هو المستقيم العددي. هنا شكون الصغير هنا؟ اذا المستقيم العددي هنا كاينه بلس انفيني نسيبوز، وهنا كاينه مول انفيني. نفترضوا بان ار نسيبوز بان محبوس هنا وهنا محبوس هنا. واخا هي راه ما عمرنا ما نحبسو هنا وما عمرنا ما نحبسو هنا، ما عمرني ما نسالي سيبوزيت بان ساليت مزيان. نفترضوا شكون اللي صغير هنايا؟ اذا هنا نفترضوا بان هنا صفر غادي داكشي كيتزاد. اذا عندنا شكون اللي كبير هنا؟ عندنا اف لي اكس كبر من جي لي اكس، وغنحط هنا اف لي اكس وجي لي اكس صغر منها مزيان. اشنو قالوا لنا هنايا؟ قالوا لنا ملي اكس يقرب لاكس صفر جي لي اكس فين كتقرب. دابا حنا السؤال شنو بغينا نحدو؟ بغينا نشوفوا ملي اكس كيقرب لاكس صفر اف لي اكس فين كتقرب. صافي بغينا نشوفوا الليميت تاع اف لي اكس. يعني تبعوا معايا باش تفهموا منين جا ديك بلس انفيني اللي كاينه في لابروبريتي. في لابروبريتي انا هاد جي لي اكس فين كتقرب؟ جي لي اكس كتقرب لبلس انفيني. اذا هاد جي لي اكس غاديه وكتقرب لبلس انفيني وهادي قدامها، دونك بحال غادي تدفعها بحال هاد جي لي اكس. هذيك الصغيره، هاد الصغيره فين كتقرب؟ كتقرب لبلس انفيني. اذا مادام كتقرب لبلس انفيني اذا غادي تبدا تزاد وغادي تدفع هذه قدامها بحال غترجع تدفعها. اذا فين غتولي اف لي اكس فين غتقرب؟ غتولي حتى هي كتقرب لبلس انفيني. داكشي علاش غنديروا بان الليميت هذه كتساوي بلس انفيني. نعاود اللي باقي ما فهمتوش. عندي جي لي اكس صغر من اف لي اكس مزيان. ها هي جي لي اكس درتها صغر من اف لي اكس. وشنو هو الشرط الثاني؟ هو جي لي اكس فين كتقرب؟ كتقرب لبلس انفيني. مادام هاد جي لي اكس غاديه وكتقرب لبلس انفيني وهادي ديما قدامها ديما كبر منها، اذا فين غادي تدفعها؟ بحال غادي تدفعها لبلس انفيني. اذا ملي اكس كيقرب لاكس صفر اف لي اكس حتى هي غتبدا تقرب لبلس انفيني، دونك غنقولوا بان لا ليميت كتساوي بلس انفيني. دابا غندوزو لا بروبريتي الثانيه بحالها، غير هنا غندويو على المول انفيني. اللي باقي ما فهمش على البلس انفيني يحاول يفهمنا. عطاونا اف لي اكس انفيريور او ايكال جي دو اكس. هادشي او فوازيناج دو اكس صفر. الشرط الاولاني. الشرط الثاني هو عطاونا ليميت كون اكس تنفير اكس صفر تاع جي دو اكس كتساوي شحال؟ كتساوي موال انفيني. مزيان هادي هي موال انفيني وهادي هي بلس انفيني. هذا مستقيم عددي تقريبا زيرو نديرو هنا. عندنا اف لي اكس صغر من جي لي اكس، دونك راه جي لي اكس كبر، دونك جي لي اكس كبر. هاي مزيان. هاد جي لي اكس فين كتقرب؟ كتقرب لمول انفيني، دونك هاد جي لي اكس غتبدا تقرب لمول انفيني، غتبدا تقرب لمول انفيني مزيان. ملي غتبدا تقرب للمول هادي قدامها انا عطيلو ديرو بحال السيلو بحال السيلو صافي. هادي ما عرفناش فين كتقرب، ولكن حنا عارفين بان هادي هادي ما عرفنا هادي هي اف لي اكس وهادي هي هاد السيلو هذا هي جي لي اكس. هاد جي لي اكس فين غتقرب؟ غادي تقرب لمول انفيني، غتبدا تقرب لمول انفيني. اذا اش كتلاحظوا فين كتدفع هادي اللي قدامها؟ كتدفع لي غتبدا تدفع لهاد جي. اذا فين غادي ديها؟ غادي تديها حتى هي لمول انفيني. دونك غنقولوا بان لا ليميت كون اكس تنفير اكس صفر تاع اف لي اكس غتكون كتساوي مول انفيني. علاش؟ لان هاد جي لي اكس كتقرب لمول وهادي قدامها، دونك بحال جوج كراطن وكتدفع. هذا فين غيجر هذاك اللي قدامه؟ غادي يجرو معاه غادي تدفع. دونك اف لي اكس غتقرب لمول انفيني مزيان. دابا غندوزو لا بروبريتي الثالثه. عطاونا سي، عطاونا اش دو اكس صغار من اف دو اكس و اف دو اكس براسها صغار من جي دو اكس، وهذه انيغاليتي صحيحه. و voisinage de x0 مزيان. اشنو عطاونا هنا؟ عطاونا بان لا ليميت
كون اكس طونفير اكس صفر تاع جي دي اكس كتساوي واحد العدد الفا، والليميت تاع كون اكس طونفير تاع اش دو اكس تا هي كتساوي الفا. نديرو هنا اف دو اكس في الوسط، هنا جي دو اكس وهنا اش دو اكس. راه تبعو معايا هاد اش دو اكس فين كتقرب للالفا، وهاد الالفا غادي تكون باينه، غتكون هنا. هاد الالفا غادي تكون هنا، الالفا غادي تكون في شي بلاصه هنا. اسمحوا لي ماشي بالضروري، تبعوا معايا. عندنا هاد اش دو اكس صغر من اف دو اكس، وجي دو اكس كبر من اف دو اكس. دابا هاد جي دو اكس كتدفع جهه الفا، كتدفع جهه الفا. جي دو اكس كتدفع جهه الفا، و اش دو اكس كتدفع جهه الفا. لأن فين غادي يديو هذيك للوسط، غادي يجروها حتى هي جهه الفا. اذا تبعوا معايا القاعده اش كتقول لك؟ الا كانت الليميت تاع هادو بجوجهم كيساويو شي عدد، هنا عندنا هاد اش دو اكس الليميت تاعها غادي للالفا، والليميت تاع هادي حتى هي غادي للالفا. الليميت تاع هادي كتقرب حتى هي الالفا. اذا هذيك اللي الوسط فين غادي يديوها؟ غتولي اف لي اكس لا ليميت تاعها محصوره بين الفا والفا. دوك بحال غندخلو هنا الليميت وهنا الليميت وهنا الليميت، غتولي الليميت تاع اف لي اكس محصوره بين الليميت تاع جي لي اكس والليميت تاع اش دو اكس، وهادو الليميت تاعهم شحال كيساويو؟ بمعنى اخر بحال غتولي هنا الليميت تاع اف لي اكس محصوره بين الفا والفا. دوك شحال كتساوي؟ كتساوي الفا. دونك هنا الور لا ليميت كون اكس طونفير اكس صفر تاع اف دو اكس كتساوي الفا. هذه كنسميوها تيوريم جوندارم. من اخر بحال جوج تاع الجوندارم غادي يجروا واحد وغادي يدوه فين غادي نبيه؟ راه باينه غادي نبيه للكوميساريه ولا المهم مقر تاع الدار، ولا كنسميوها تيوريم جوندارم. قادر يجي يجيب لكم الضحك ولكن شي اللي عطات الوقت. اذا شنو قلنا؟ ندوزو دابا لا بروبريتي الرابعه. اش كتقول لنا؟ سي if لي اكس موان الفا انفيريور ايكال جي دو اكس. هادشي وفوازيناج دو اكس صفر. مزيان. وعطاونا الليميت تاع جي لي اكس، هذا الشرط الاولاني، والليميت كون اكس طونفير اكس زيرو تاع جي دو اكس كتساوي زيرو. مزيان. يلا تبعوا معايا. قالوا لنا الور ليميت تاع اف اكس كتساوي الفا. تبعوا معايا. قلنا اف لي اكس لا فالور ابسولو تاع اف لي اكس ناقص الفا انفيريور ايكال جي دو اكس. هذا شنو كتعني؟ هذه كتعني بان واحد لا بروبريتي درناها في سانكيام، كتعني بان اف لي اكس ناقص الفا الا بغيتي تحيد ديك لا فالور ابسولو، انا درنا في الفا في سانكيام، اكس صغر من ار وايكال هذا راه تكافئ الا كان هاد ار هذا ستريكتومون بوزيتيف، ولا الا كان بوزيتيف كتعني بان اكس محصوره الا كان هنا او ايكال كنخليو ايكال كان ستريكت كنخليو ستريكت بين ناقص ار و ار. وعندنا هنا ليكيفالونس، عندنا هادو متكافئين. دوك غنطبق انا هادي كامله هي عندي اكس وهاد جي اكس هي ار. دوك هادشي اللي باينه اللي درنا ليه لا فالور ابسولو غيكون محصور بين هادشي بين ار وناقص ار. دونك هادشي اللي وصل القيمه المطلقه اللي هي عندي في هذه الحاله اف لي اكس ناقص الفا غيكون محصور بين جي لي اكس وناقص جي لي اكس. مزيان. تكافئ بان اف لي اكس غنحيد هنا ناقص الفا. دوك باش نحيدها غنزيد في الاطراف كاملين غنزيد الفا. دوك ناقص الفا زائد الفا تعطينا صفر. هنا غتولي لنا جي لي اكس زائد الفا، وهنا غتولي الفا ناقص جي لي اكس زائد الفا. راه كاين هنا واحد الزائد هنا. دابا شحال كتساوي الليميت تاع هادي؟ الليميت تاع هادي شحال كتساوي؟ شنو هي الليميت تاع جي لي اكس؟ عطاونا هي زيرو. دونك زيرو زائد الفا، دونك الليميت دونك هادشي كامل كيقرب لالفا، كيقرب داكشي علاش قلنا لا ليميت. والليميت تاع هادي شحال؟ فين كتقرب هادي؟
فين كتقرب جي لي اكس؟ كتقرب لزيرو، راه هي الليميت تاع جي لي اكس هي. اذا هادشي كيقرب لالفا فوقاش الا كان اكس كيقرب لاكس صفر، و جي لي اكس فين كتقرب ملي يكون اكس كيقرب لاكس صفر؟ راه هي لا ليميت عطاونا، ها هي ملي يكون اكس كيقرب لاكس صفر فين كتقرب جي لي اكس؟ كتقرب لصفر. دونك جي لي اكس تقرب لصفر، دونك الفا ناقص صفر هي الفا. دونك هادشي اللي كاين هنا غنطبقوا دابا. هادي عندنا هادشي اللي كاين هنا كيقرب لالفا، وعندنا هادشي هنا كيقرب لالفا. اذا هذيك اللي وصفنا دابري جوندارم فين غتقرب؟ هذه غادي تقرب لالفا. داكشي اللي عطاونا تما قالوا لنا الور لا ليميت كون اكس تنفر اكس صفر. دونك هادي كون اكس تنفر اكس صفر هادي حتى هي غتكون كتقرب الالفا. مادام هادي كتقرب الالفا وهادي كتقرب لها بحال غيزيروها بيناتهم، هادي حتى هي غادي يديوها الالفا. داكشي اللي قلنا تيوريم جوندارم تاع اف لي اكس كتساوي الفا. ندوزو لا رومارك. لا رومارك اش كتقول لنا؟ كتقول لنا هاد القواعد كامل اللي درنا هنايا لي ريزولتا دو لا بروبريتي بريسيدون ريست اوسي فالابل. بمعنى اخر هاد لي بروبريتي اللي درنا هنايا، هاد لي بروبريتي اللي درنا الا رديتو البال درنا ملي يكون اكس، درنا ملي يكون اي اكس كيقرب، واخا ندير الكحل باش يبان، درنا ملي يكون اكس كيقرب لاكس صفر. صافي. اشنو كتقول لنا لا رومارك؟ راه هذيك لا بروبريتي كتبقى صحيحه فالابل كون اكس تنفير اكس صفر. دونك غتبقى صحيحه الا كان اكس كيقرب لاكس صفر ادروات، ولا اكس كيقرب لاكس صفر اغوش، ولا اكس كيقرب لبلوس لانفيني، ولا اكس كيقرب لموان لانفيني. هاد القواعد اللي درنا هنا الا رديتو البال في لا بروبريتي درنا الحاله الا كان اكس كيقرب لشي عدد اكس صفر. صافي. هذيك لو بروبرتي غيبقاو صحاح الا كنا كندويو على ليميت اغوش ولا ادروات ولا في لانفيني بلوس لانفيني ولا موان لانفيني. الا جيت نخدم معكم ليكزيرسيس 1 لا فيديو غادي طوال، دونك نخليو لا فيديو ليكزيرسيس 1 لا فيديو الثالث ان شاء الله نحبسو هنا.